الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. مشاهدي الكرام، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. وبعد، خصت الشريعة الإسلامية مرحلة الطفولة لدى الإنسان باهتمام كبير، وذلك لما لهذه المرحلة من أهمية كبيرة في بناء شخصيته بجميع جوانبها الإيجابية والسلبية، ويكون ذلك تبعا لما يلاقيه من أسلوب في التربية والاهتمام. وبناء على ذلك فقد قرر الإسلام للأطفال حقوقا وواجبات لا يمكن التغافل عنها أو إهمالها. فقبل أن تضع الدول الحديثة والأمم البشرية جميعا شيئا من مواثيق حقوق الطفل والإنسان ب14 قرنا من الزمان، كان الإسلام قد بين ذلك، وأكثر من ذلك أن الإسلام شرع من حقوق الطفل ما يتقدم على جميع هذه الأنظمة، فبدأ بالاهتمام بحقوقه قبل ولادته ونشوئه، بل من لحظة اختيار الرجل لزوجته حتى تكون أما صالحة لأطفاله، فقد اشترط الإسلام لها الصلاح حتى تكون أما صالحة لهم، ثم اهتم بالطفل وهو في بطن أمه وحفظ له حقه في الحياة، فحرم إجهاضه وفرض الدية على من يقتله، وأجاز لأمه الفطر في رمضان إذا كان صيامها قد يؤثر عليه سلبا. والإسلام ينظر إلى الأطفال على أنهم زينة الحياة الدنيا وبهجتها وزهرة أيامها، وعليهم تعلق الآمال بالغد الأفضل للأمة جميعا، حيث تمتد مرحلة الطفولة من أول لحظة يصل فيها الإنسان إلى الدنيا بولادته إلى أن يبلغ سن الرشد، فيكتمل عقله ويقوى جسمه ويصبح مميزا بشكل تام، وحينها يصبح مخاطبا بالتكاليف الشرعية. وقد أدركت الشريعة الإسلامية أن أول ما يكفل الطفل الحياة السليمة الهادئة هو الأسرة التي ينشأ فيها الطفل والوالدين، فمعهم يعيش الطفل غالب حياته. لذلك شرعت من الأحكام والأوامر ما يضمن نشوء الأسرة بشكل سليم، وهي مكونة من أب صالح تقي وأم صالحة تقية، كما أن قائمة حقوق الطفل التي كفلها الإسلام تطول وتشمل جوانب عديدة على مدار مراحل حياته كلها، من كونه جنينا ثم رضيعا ثم صبيا ويافعا، وكل ذلك بهدف إخراجه فردا سويا قادرا على تحدي ومواجهة الحياة ومصاعبها. وقد كفل الإسلام للطفل حقوقا كثيرة متعددة، منها النسب الموثق للطفل، وذلك من خلال جعل الزواج بطريقة صحيحة مشروعة للإنجاب. وهكذا فإن الطفل يضمن حقه في أن يكون له أبوين معلومين موثوقين. أيضا حضانة الطفل، فقد كفل الإسلام للطفل أن يعيش في كنف والديه ليعتني به صحيا ونفسيا واجتماعيا، ثم كلفهما بحسن تربيته. أيضا من حقوق الطفل في الحياة، حيث يبدأ ذلك من حين كونه جنينا في رحم أمه، فيحرم قتله وإجهاضه، كما توعد الله تعالى قاتل أطفالهم بالخلود في النار. أيضا المساواة بين الأطفال، فالله تعالى ساوى بين الناس جميعا، حيث أنكر الإسلام التمييز بين الذكر والأنثى، فالله وحده هو واهب الأبناء، يعطي من يشاء إناثا ومن يشاء ذكورا، وأمر الوالدين بالعدل بينهما. أيضا من حقوق الطفل تعليمه وتثقيفه، وهو حق رئيسي للأطفال في الإسلام، وواجب على الأبوين أن يحرصا على تعليم أبنائهم كل ما ينفعهم من أمور الدنيا والدين. أيضا من حقوق الطفل اللعب المباح، فهو من أبرز حقوق الطفل المشروعة، فلا يجوز منعه من ذلك، بل إن من قواعد تربية الطفل الإسلامية أن يداعب الوالدان أبناءهما 7 سنوات، ثم يعلمونهم 7 سنوات، ثم يصاحبونهم 7 سنوات. أيضا من حقوق الطفل على والديه حق الإنفاق عليه، فقد ألزمت الشريعة الإسلامية الأب بالنفقة على أبنائه،
وتشمل تلك النفقة كل ما يحتاجه من مأكل ومشرب وملبس ودراسة وتعليم وغير ذلك، ويستمر ذلك إلى أن يبلغ الطفل سنا يسمح له بالتكسب والإنفاق على نفسه. أيضا من حقوق الطفل المحافظة على ماله من الضياع، فقد أمر الإسلام بحفظ أموال اليتامى وعدم أكلها بالباطل. وبهذا ندرك أن الدين الإسلامي اهتم بالطفل وراعى حقوقه النفسية والصحية والاجتماعية والمالية. هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.